بسم الله الرحمن الرحيم. غادي نشوفوا واحد كاتريام كايد شارج. ديجا شفنا الكايد شارج نيميرو 1 et numéro 2 et voilà numéro 3 et maintenant on va voir une autre cahier de charge numéro 4. Alors on commence. Le fonctionnement d'une installation électrique est décrit par le chronogramme suivant. Donc on a trois moteurs électriques, يعني عندنا واحد ثلاثة ديال لي موتور électriques غادي نتحكموا فيهم سولون هذا السيكل هذا اللي عندنا هنايا. الوغ شنو عندنا او دي بي؟ عندنا اس ان اللي هي كتعني البوطون بوسوار مارش. اون فوا نابيي ولا نكليكيو على بوطون بوسوار مارش غيديماري الموتور الاول. كل الا كنلاحظوا هاد لي موتور هادو كلهم كيديمارو في ليسونس ديريكت سي بون. دونك اون فوا نضغطو على بوطون بوسوار اس ان الموتور الاول غيديماري لينا قلنا في لوسونس ديريكت. اين فوا يتقاس عندنا واحد الفان كورس. هذا الموتور هذا ملي غيقيس يوصل واحد يوصل مثلا واحد البلاصه ويقيس لنا واحد الفان كورس. دونك غيديماري لنا الموتور الثاني مزيان اللي هو ام 2. الور نفس الشيء اين فوا هذا الموتور الثاني ام 2 يقيس لنا واحد الفان كورس دونك غيوقف لنا. دونك هنا سي ان وقف لنا الموتور الاول والسي 2 وقف لنا الموتور الثاني. مي شنو كنلاحظوا هنا؟ هذا السي 2 هذا هو اللي عطى لما لهاد موتور نيميرو 3 باش يديماري مي ابري اون ديلي، يعني عندنا واحد لا ديغي هنا ديال 3 سكوند. دونك ملي تقاس هاد الفان كورس سيدو وقف لنا الموتور الاول مي وقع لنا واحد الكونطاج. دونك ابري 3 سكوند ديمارا الموتور نيميرو 3 اللي هو ام 3. الور هنا chaque moteur est protégé par un relais thermique. Le déclenchement de l'un de ces relais provoque l'arrêt de toute l'installation. Donc هنا une fois هاد لي تروا موتور عندهم واحد ليليمون دو بروتيكسيون اللي كنقولوا الرولي تيرميك. une fois يتقاس شي واحد فيهم الور لانستالاسيون كلها عندنا غتوقف. دونك هنا غادي نديروهم اون سيري. L'appui sur l'arrêt d'urgence provoque l'arrêt de toute l'installation. Et aussi نقدروا نديرو هنا prévoir une signalisation pour la marche pardon et l'arrêt فواغ سي دي سي. دونك هيجي عندنا واحد الطابلو ابري اللي غنشوفو فيه اشنو هما اشنو بغاو بالنسبه للسيناليزاسيون. مزيان. دونك على بركه الله غادي نحاولوا نطراسيو هنا في الكروكي. يعني غادي نديرو واحد ديسان هنا نحاولوا نشوفوا واحد الكايد شارج نحاولوا نقادوه. ابري ندوزو لوجيسيال اللي هو شي مابليك ونحاولوا نفيريفيو هادشي اللي قادينه هنا نشوفوا واش غيخدم ولا لا. دونك مزيان. دونك غادي نبداو بلي رولي تيرميك. دونك هما بغاو 3 لي رولي. هنا يمكن لنا نديرو واحد الرولي باش نبينو. دونك هذا اف ان هذا اف 2 هذا اف 3. مزيان. شنو عندنا واحد لاري نقدروا نديرو لا دورجونس ولا ما نديروش. هنا قالك دير لا دورجونس مي هنا عندنا كنلاحظوا نديرو واحد نديرو لا دورجونس ما فيها باس نديروه. دونك السيمبول ديالو على هذا الشكل. نسموه اي. غادي نسموه اي. مزيان. شنو عندنا باقي؟ عندنا واحد داري بوطون بوسوار داري اللي هو اس 2. مزيان. دونك غيجي عندنا واحد بوطون بوسوار مارش غنسموه اس ان. غنديرو واحد البغوياج هنايا اللي غنشرح لكم. غندير واحد البغوياج هنايا اللي غنشرح لكم بعد شنو غيدير لينا.
مزيان. دونك هذا غنسميه كام ان. دونك هنا غندير هنا هذا هو المانتيان ديال كام ان. دونك هنا نديروها ان. هنا غنجو نديرو واحد فان دو كورس، نقدرو نديروه نورمالمون السيمبول ديال فان دو كورس. نعاودو نمسحو هذا ونحاولو نقادو مزيان. فان دو كورس سي ان. مزيان. دونك هنا غنديرو عاوتاني المانتيان. نديرو واحد الفغوياج اخر هنا اللي غيوقع فينا الموتور الثاني. هذا نسميه كام دو. مزيان. شنو غيجي عندنا من بعد؟ غيجي عندنا واحد الفان دو كورس نيميرو سي دو. نفس الطريقة المانتيان. غيمشينا واحد لابوبين اللي غادينا الكوموند غنسميها كا. نسميها مثلا نسميها هنا كا. دونك هنا غندير سي دو، يعني فان دو كورس سي دو. هذا المانتيان ديال الاول، مانتيان ديال الثاني، هذا المانتيان ديال هنا كا. مزيان. دونك اشنو غيجي عندي؟ غيجي عندنا يكون عندي واحد طومبوريزي اللي هو تي اون. هنا غتكون عندي واحد لابوبين ندير هنا ندير كا. مزيان. دونك هنا غندير كا. دونك هذا كام. نعاودو نقصو هذا. ندير هنا كام. تروا. مزيان. نعاودو نفيريفيو هذا المونتاج تقريبا. هنا غنرجعو لهاد لي فيروياج اللي درنا في الاول. دونك اشنو عندنا هنا؟ il faut يتقاس واحد فان دو كورس سي ان. دونك خص الموتور ام ان يوقف. دونك هنا ملي غيتكليكا هاد ملي غيتقاس هاد الفان دو كورس سي ان، دونك لاليمونطاسيون غدوز لنا الكا ام دو. دونك هاد كا ام دو هي اللي غتوقف لينا الموتور الاول. دونك هنا غندير كا ام دو. دونك هاد البروياج هذا ديال كا ام دو. هنا نفس الشيء، اين فوا يتقاس فان دو كورس سي دو، شكون اللي غيوقف ليا هاد الموتور ام دو؟ غيوقفوا ليا هاد الكونتاكت هذا يولي عندي كا. مزيان. فيريفيو هاد المونتاج هذا ونشوفو هاد الشيء هذا. دونك اين فوا نكليكيو على بوطون بوسوار سي اس ان. دونك نكليكو على اس ان، لاليمونطاسيون غدوز لكا ام ان هاد لابوبين هادي اللي هي ديال الموتور الاول. مزيان. اين فوا يتقاس عندي هاد الفان دو كورس سي ان. دونك هاد سي ان، هاد الفان دو كورس سي ان غدوز لها لاليمونطاسيون غتاكسيتا هاد لابوبين ديال كا ام دو. دونك اين فوا تاكسيتا هنا دونك غتحلي هاد الكونتاكت كا ام دو لهنا. دونك شنو غيوقف عندي الموتور؟ دونك بالنسبه قلنا اين فوا يتقاس عندنا هاد الفان دو كورس سي ان، قلنا غتاكسيتا هاد لابوبين وغتحلي هاد الكونتاكت على كا ام دو. دونك غيوقف عندي الموتور الاول. نفس الشيء بالنسبه للسي دو. دونك غيديماري لنا الموتور الثاني. اين فوا يتقاس عندي واحد الفان دو كورس اللي هو
سيدو غتكسيتا هاد لابوبين اللي هي كا ان غتحلي هاد الكونتاكت على كا يبدو مزيان. دونك هنا وصلنا لهاد المرحله هادي، وصلنا دابا لهاد المرحله. الوغ شنو غيوقع عندي ملي غتكسيتا او ميم طون هاد لابوبين هادي؟ درنا واحد البلوك تومبوريسي غنديرو هنايا. اشنو غيدير لينا؟ غيكونتي لينا واحد 3 سكوند ابري غيتسد هاد الكونتاكت وغا يديماري الموتور نيميرو 3. دونك غادي ندوزو على بركة الله لاش نفيريفيو هادشي هذا في شي مابليك. غنشوفو المونتاج ديالنا ديال شي مابليك ونعاودو نفيريفيو. دونك هنا كنلاحظو 3 موتور الكتريك ام 1 ام 2 ام 3، دونك كلهم كيديماريو في لوسونس ديريكت. الو اين فوا نعاودو نعطو لاليمونطاسيون ديالنا ونشوفو. دونك نتاكدو من هاد المونتاج. غنسدو السيكسيونور ديالنا، هادي واحد لومب سيناليزاسيون ديال الموتور الاول. هاد ملي كيبان لك شاعل دونك الموتور الاول راه في ليطا داري. الوغ هنا شنو كنديرو باش تبين بانه موتور في ليطا داري؟ خصك تعطيه الكونتاكت فيرمي ديال هاد لابوبين هادي. باش تبين بان الموتور في ليطا دمارش خصك تعطيه واحد الكونتاكت اللي هو اوفير ديال هاد لابوبين هادي مزيان. دونك غادي نفيريفيو دابا هاد المونتاج هذا. دونك اشنو قلنا؟ اين فوا نضغطو على بوطون بوسوار سي اس 1 غادي يمانا الموتور الاول. دونك هذا الموتور الاول، هذا الموتور الثاني، هذا الموتور الثالث. دونك اين فوا نضغطو على بوطون بوسوار اس 1 غيديمارا الموتور الاول وغاديماري مع السينيزاسيون ديالو. دونك ديمارا الموتور الاول وديمارات مع السينيزاسيون ديالو، شعلت لنا السينيزاسيون ديالو مزيان. دونك اين فوا يتقاس عندي واحد الفان دو كورس، يعني الفان دو كورس سي ان. درت انا هنا انا خدام هنا بلي بوطون بوسوار، لحقاش هادي الفان دو كورس اللي عندي هنا ما كيكومونديوش ليا. دونك انا خدام هنا بلي بوطون بوسوار اللي هو نورمالمون اوفير بحال الدور ديال الفان دو كورس. اين فوا يتقاس عندي هاد الفان دو كورس هذا غتاكسيتا هاد لابوبين اللي غتحل لي هاد المانتيان هذا، غتحل لي هاد الكونتاكت ديال هنا. دونك غتوقف ليا الموتور الثاني وغيديمارا الموتور، توقف ليا الموتور الاول وغيديمارا الموتور الثاني مزيان. دونك نجربوها. دونك اشنو كنلاحظو هنا؟ ملي ضغطنا على ملي تقاسنا الفان دو كورس سي 1 ديمارا الموتور الثاني يوقف لنا الموتور الاول. دونك هاد لابوبين هادي تاكسيتات وحلت لنا هاد الكونتاكت هذا هنا وقفت لنا الموتور الاول مزيان. نعاودها عطينا نفس لوبيراسيون. ملي غنضغطو على بوطون بوسوار سيدو هذا هو الفان دو كورس سيدو. ملي غنضغطو على فان دو كورس سيدو ولا غيتقاس لنا فان دو كورس سيدو غتكسيتا هاد لابوبين اللي غتوقف ليا الموتور الثاني، وقف لي الموتور الثاني. دونك هاد لابوبين هادي حلت لي هاد الكونتاكت مزيان. دونك اشنو درت لنا واحد الكونتاج لينا 3 سكوند ابري حلت لينا ابري سددنا ابري جمعنا الموتور نيميرو 3. دونك بالنسبه لهاد السينيزاسيون هادي فقط درت ديال واحد الموتور. دونك واحد الموتور الكتريك هادي باش درت السينيزاسيون ديالو. ممكن نعاود ديال الموتور الثاني والثالث. دونك هنا باش تفهموا هاد السينيزاسيون اشنو كيقول لك السينيزاسيون؟ ملي غتبين بان هذا الموتور في ليطا داري الوغ خصك تعطيه واحد الكونتاكت اللي هو فيرمي. ملي غتبين بان الموتور في ليطا دمار خصك تعطيه واحد الكونتاكت اللي هو اوفير. اي فوالا كنظن المونتاج ديالنا راه صحيح. اين فوا هنا نضغطو على بوطون بوسوار اللي داري غيوقفنا تقطع لنا ليمونطاسيون على لانستالاسيون ديالنا. دونك اي فوالا كنظن المونتاج ديالنا راه تقريبا صحيح. إلى مونتاج مقبل إن شاء الله.